وغالبا غتكون شفتي بحال هاد الدوال بزاف د المرات ولكن ما تعرفش كيفاش تخدم بهم. الدوال بحال هكا تيتسموا الدوال المجزأه او لي فونكسيون باغ بارتي. نبداو بالخدمه على مثال. نعتبروا هاد الداله جي لي اكس كتساوي 3 الى اكس كتساوي 2 و اكس ناقص 1 الى اكس تتخالف 2. هادشي تيعني انه منين تندير الصوره ديال 2 بالداله جي فالنتيجه غتساوي ليا 3، ومنين تندير الصوره ديال اي عدد اخر بالداله جي تنمشي لديك اكس ناقص 1 وتنعوض في داك اكس بداك العدد. يعني مثلا الصوره ديال العدد 0 بالداله جي اولا جيت 0 غنمشي لاكس وغنعوضها بزيرو وغتبقى ليا ناقص 1. اولا الصوره ديال العدد 100 بالداله جي اللي هي جيد 100 غنمشي لاكس وغنعوضها ب 100 غتساوي ليا 100 ناقص 1 اللي هي 99 وهكذا. قبل ما نرسم هاد الداله نتفقوا على ان ديك اكس تقدر تكون اي حاجه وماشي بالضروره اكس. يعني تقدر تختار اي حرف وتحطو تما جيد في ولا جيد كيو ولا جيد الفا وعيش. يعني داك اكس مجرد رمز اللي تنرمزو به الاعداد. باش ترسم هاد الداله غنبدا بالعدد اللي بوحدو اللي هو 2 وغندير الصوره ديالو اللي هي 3. يعني غنمشي للاحداثيات 2 3 وغندير نقطه عامره تما وهاني رسمت الجزء الاول من الداله. الجزء الثاني منها هو اي عدد اخر تيخالف 2 غتكون الصوره ديالو بالداله جي هي اكس ناقص 1. وبما ان اكس ناقص 1 هي داله تالفيه غنختار شي جوج اعداد كيف ما كانوا مثلا 0 نيت والعدد ناقص 3 وندير الصوره ديالهم بهذه الداله. جيت 0 غتعطيني ناقص 1 يعني غنمشي للاحداثيات 0 ناقص 1 وغندير نقطه تما والجي ديال ناقص 3 غتعطيني ناقص 4 يعني غنمشي للاحداثيات ناقص 3 وناقص 4 وغندير نقطه تما وغنرسم خط مستقيم تيدوز منهم بجوج. غير هو تسنى ما تنساش ان هذا الجزء الثاني صالح لكاع الاعداد الا العدد 2. يعني ما نقدرش ندخل العدد 2 في هذا المستقيم وبالتالي غنمشي لفين كاينه 2 في هذا المستقيم وغندير نقطه خاويه واللي تيعني ان الداله غير معرفه هنايا يعني ما كايناش نون ديفيني. ورجع شوف الفيديوهات ديال النهايات اللي قبل باش يبان لك البلان. شنو هي النهايه ديال الجيد اكس منين اكس تتقرب للجوج؟ وعندك شي حد يقول لي 3 ولا غندبح حسو؟ في الفيديو اللي هضرت فيه على النهايات قلت لكم انه في النهايه لا ليميت تندرسوا الحاله اللي تتكون فيها الداله قريبه بزاف لواحد العدد من الجويه بجوج ولكن ما تنوصلوش لذاك العدد. ومنين تنقول لك غنوصل لواحد العدد يعني تندير الصوره ديالو بالداله يعني تنحطو وسط الداله. بحال مثلا الا وصلت للعدد جوج هذا تيعني انني درت جوج وسط جي ونط تنقلب على الصوره ديالو اللي هي عندي هنايا 3 ولكن لا ليميت انا ما تنوصلش للجوج ولكن غير كنقرب ليه من الجويه بجوج. وركز معايا على كلمه من الجويه بجوج يعني من جهه اليمين فين الاعداد كبر من جوج ومن جهه اليسار فين الاعداد صغر من جوج. الاعداد اللي كبر من جوج يعني اللي من جهه اليمين هي 3 2.5 2.1 2.01 وهكذا وانت غادي تتقرب لجوج بلا ما توصل ليها. الاعداد اللي صغر من جوج يعني اللي من جهه اليسار هي 1 1.5 1.9 1.99 وهكذا وانت غادي تتقرب لجوج بلا ما توصل ليها. الا لاحظتي هاد الاعداد كلها ما تتساويش جوج ياك يعني نقدر ندير الصوره ديالها بالجزء الثاني ديال الداله ديالي جي. نرسم واحد الطابلو باش تبان. جي 3 تتساوي جوج جي ديال جوج ونص تتساوي واحد ونص جي ديال جوج فاصلة واحد تتساوي 1.1 جي ديال جوج فاصلة 01 تتساوي 1.01 جي ديال جوج فاصلة 3 الاصفار واحد تتساوي 1.3 الاصفار واحد وهكذا. يعني وانا تنقرب لجوج من جهه اليمين الداله تتقرب للعدد واحد. وهنايا نقدر نكتب الليميت ديال الجي منين اكس تتقرب لجوج من جهه اليمين يعني الاعداد اللي كبر من جوج تتساوي واحد. اولا نقدر نكتبها بهذا الشكل الليميت ديال جي اكس منين اكس تتقرب لجوج وندير زائد حدا جوج تتساوي واحد. نرسمو طابلو اخر. جي ديال واحد كتساوي 0 جي ديال واحد ونص كتساوي 0 ونص جي ديال 1.9 كتساوي 0.9 جي ديال 1.99 كتساوي 0.99 جي ديال 1.4 كتساوي 0.4 وهكذا. يعني وانا تنقرب لجوج من جهه اليسار الداله ثاني تتقرب للعدد واحد. وهنايا نقدر نكتب الليميت ديال جيد اكس منين اكس تتقرب لجوج من جهه اليسار يعني الاعداد اللي صغر من جوج تتساوي واحد. اولا نقدر نكتبها بهذا الشكل الليميت ديال جيد اكس منين اكس تتقرب لجوج وندير ناقص حدا جوج تتساوي واحد. هنايا لقيت الليميت ديال جيد اكس منين اكس تتقرب لجوج على اليمين وعلى اليسار متساويين بجوج تيساوي واحد. وبالتالي نقدر نقول بكل ثقه في النفس ان الليميت ديال جيد اكس منين اكس تتقرب للعدد جوج تتساوي واحد. ما فهمتيش ياك؟ نمشيو دقه دقه. الا لقيتي لا ليميت في اليمين ديال واحد العدد تتساوي لا ليميت في اليسار ديال داك العدد هذا يكافئ ان لا ليميت تتواجد في داك العدد. نزيدو نفكوها اكثر باش تبان.
الا عندك لا ليميت في اليمين ديال واحد العدد مثلا ا تتساوي شي عدد اخر ال مثلا، ولا ليميت في اليسار ديال داك ا تتساوي نفس داك ال، هذا تعني ان لا ليميت في داك ا تتساوي ال. والعكس صحيح، الا عندك لا ليميت في واحد العدد ا تتساوي واحد ال، فهذا تعني ان لا ليميت في اليمين ديال داك ا كتساوي ال، ولا ليميت في اليسار ديال داك ا كتساوي ال. تقدر تكون عندنا شي حاله اللي هاد النهايات على اليمين واليسار ما تيتساواوش او ما تيساويوش نفس العدد. اجي نشوفوا مثال، ناخذ هاد الداله المجزاه اش دي اكس، بحيث منين تتكون اكس كتساوي 4 فاش تتساوي ناقص 2، ومنين اكس تتكون اصغر قطعا من 4 اش تتساوي اكس او كاري ناقص 7 على 2 اكس، ومنين اكس تتكون اكبر قطعا من 4 اش كتساوي 1. الداله ما عندكش ياك، ولكن منين غنرسموها غتبان لكم سهله، ومن المهم بزاف انك تعرف تقرا الداله وهي مرسومه، لحقاش غتسهل عليك حياتك الا كنتي مازال تقرا الدوال. المهم نبداو الرسم. كالعاده غنبداو بالجزء الاول اللي فيه اش ضرب 4 كتساوي ناقص 2، يعني غنمشي للاحداثيات 4 ناقص 2 وغندير نقطه عامره تما. هذا الجزء الاول ديال الداله عرفتو. الجزء الثاني ديال الداله غيكون على اليسار ديال 4، يعني الاعداد اللي اصغر قطعا من 4. هنايا الداله غتكون كتساوي اكس او كاري ناقص 7 على 2 اكس، يعني بحال اكس او كاري تقريبا، وبالتالي غتكون دايره بحال هكا واصله حتى ل 4 وحابسه بواحد النقطه خاويه اللي تتعني ان الداله ديالي غير معرفه هنايا نون ديفيني. والجزء الثالث الاخراني ديال الداله غيكون على اليمين ديال 4، يعني الاعداد اللي اكبر قطعا من 4. هنايا الداله غتكون كتساوي ليا 1، يعني داله ثابته فونكسيون كونستونت، وبالتالي غنمشي للاحداثيات 4 1 وغنرسم نقطه خاويه تما، وغنجر واحد الخط افقي حتى لزائد ما لا نهايه، لحقاش الداله ما تتبدلش عندي تما، دائما تتساوي 1. وهاني رسمت هذه الداله المنكشه. اجي دابا نقراو النهايات على اليمين وعلى اليسار ديال 4 في هذه الداله. الصوره ديال الاعداد اللي على اليسار 4 وقريبه لها غتلقاها غاده وتتقرب من العدد 2. باش تاكد غدير طابلو كيف ما درنا قبل، وغتختار اعداد صغيره من 4 ولكن قريبه لها من اليسار، يعني بحال 3.9 وانت غادي وتتقرب، وغدير الصوره ديالهم بالجزء الثاني ديال الداله اللي هو اكس او كاري ناقص 7 على 2 اكس. غتلقى الصور ديالهم غادا وتتقرب لجوج، وبالتالي الليميت ديال اش اكس منين اكس تتقرب ل 4 على اليسار تتساوي 2. الصوره ديال الاعداد اللي على اليمين ديال 4 وقريبه لها غتلقاها غادا وتتقرب من العدد 1. عرفتيها بوحدك ياك، باينه خلاص، وبلا ما تحتاج دير حتى شي طابلو. غتهز اي عدد كبير من 4 ولكن قرب لها بحال 4.1 وانت غادي وتتقرب، وغدير الصوره ديالهم بالجزء الثالث ديال الداله اللي هو 1، وغتبقى دائما تتلقى 1. وبالتالي الليميت ديال اش اكس منين اكس تتقرب ل 4 على اليمين هي 1. هنايا انا عندي الليميت على اليمين تتساوي 1 وعلى اليسار تتساوي 2، يعني ما متساويينش، يعني هذه الداله ما عندهاش نفس النهايه على اليمين وعلى اليسار في العدد 4. وبالتالي في هذه الحاله تنقول ان الليميت ديال اش في العدد 4 غير موجوده، نيكزيست با.